was a little girl, afraid of the big wide world. She grew up. يلا بقى كده نروح البيت. انا خايف برضو مش خايف ما بقتش بكلم الكلب ده، بس انا اول مره افكر في لعبه الاسانسير مش عارف. بصوا يا شباب الحركه اللي انا هعملها لكم دي. يلا بقى بصوا يا شباب بقى الحركه دي يا شباب اقدر اتعلم يعني شويه كده حاجات في البيت. شبابي بصوا طبعا يا شباب بصوا ننزل بقى كده تاني. يلا بقى كده نروح البيت. اصلا انا تعبت جدا لان النهارده كان اصعب يوم، لاني كنت في المدرسه بقى وجيت. فدلوقتي ايه ده؟ مين اللي هينام؟ يعني كده اشوف كرتون كات. ايه كرتون كات؟ طب سيب بالله عليك ما تعمليش حاجه، ما تعمليش حاجه. لا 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 يما يا شباب نعمل ايه يا شباب؟ قولوا لي يا شباب حاجه. كرتون كات مرة تانية. لا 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 يلا نخش الجرس تاني. يلا لازم انا دلوقتي الكلب لازم كده هقوم بقى. يلا كده انا هروح اغير بقى كده ومفيش اي حاجة ان شاء الله. يلا بقى خليني اطلع اغير مفيش اي حاجة، ولما اغير هكلم مالك. انا دلوقتي بقى اغير. انا دلوقتي كده غيرت بقى. يلا انزل واجيب تليفوني واكلم مالك. بس طبعا يا شباب اللي يعرف اللي انا مش هكلمه على التليفون، انا هجيب في سماعة ده هو مشتريها لي جديدة بمناسبة عيد ميلادي. ف يا اعوذ بالله. طبعا يا شباب انا لبست السماعات دلوقتي. يلا بقى اكلم مالك. الو الو. هو انت قلت لي انت قبل انت المره اللي فاتت قلت لي اللي فيه وحش جديد صح؟ مالك في ايه؟ في ايه؟ سلام. انا هروح له البيت ده ومش عارفه هو فيه ايه. انا دلوقتي بقى لازم اروح له. يلا بسرعه كده. يلا يلا. ممكن يكون كرتون كده عنده هناك، فانا من الاول مش هسكت، انا هجيب حاجه. طبعا يا شباب انا جبت المسدس وهجمد قلبي وقعت الكرتون كده. انا دلوقتي لقيته. يلا كده نروح بيته كده كده بيته كده كده ايه كرتون كات. تعالى لي. قتلت يا شباب كرتون كات. شباب قتلت كرتون كات. انا مش ميت. جبت لك اقوى سلاح. خد دي خد دي. الله يا شباب قتلت كرتون كات. يا شباب كرتون كات خلاص ماشي. الله جميلة وانا فرحان. الله الضابط جه. الضابط بيحتفل بيا. طبعا يا شباب دي كنا نهاية الفيديو النهاردة وخلاص. بقول لكم يا شباب مش هنزلنا كرتون كات، هننزل لكم بقى كرتون دوج المرة الجاية. لا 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 كرتون دوج يكون شبيه لكرتون كات فمش هينفع. لا عادي. طبعا يا شباب هسيب لكم نهايه الفيديو، هسيب لكم قناه مالك تحت في الديسكريبشن. هو طبعا هينزل لكم فيديو دلوقتي فانتظروه. وبعدين بس خلاص كده. يلا يا شباب باي. ثانيه نسيت اشتركوا في القناه دي واشتركوا